الشتاء وصل وهو أحلى موسم للهدايا، ومع في برفيومز الهدايا صارت أسهل بكثير. موسم الشتاء بدأ وتخفيضات تصل ل 75%، وأحلى شيء مع كل عملية شراء تغليف هدايا مجاني، يعني هدايا جاهزة بدون أي مجهود. ومجموعات الهدايا الصراحة اختيارها ممتع وأسعارها ولا أحلى. من 14 إلى 19 ديسمبر خلي هدايا الشتاء تلمع، ومع تخفيضات الشتاء من في برفيوم كل هدية ولها معنى.